فنك تسوي لك شغله الله ما يشوفها. فنك. شوف شوف باوع، هنا تجي العظمة. اجا واحد للامام الحسن العسكري سلام الله عليه، قال له يا ما اريد اصلي، قوة هي انتم تجبروني، ما اريد اصلي. الامام قال له لا تصلي بس بشرط. قال له شنو؟ قال له لا تاكل من رزقه ولا تعيش على قاعة. تريد ما تصلي؟ لا تصلي، لا تاكل من رزقه ولا تعيش على قاعة، وروح. وين يروح؟ عظمة الله تكمن بهذه الهيمنة. تو وياي؟ عظمة الله تكمن بهاي الهيمنة في كل مكان. قالها ربي ما يتغطى، أنا ما أقدر أصل. شوف هذا حوار الفطرة، حوار الوجدان. أحيانا التوحيد يذاق.